يصلي 5 صلوات في اليوم والليلة ما تفوته ولا صلاة، لكن مصيره جهنم. أعوذ بالله. تخيل معايا يا شيخ علي، يصلي 5 صلوات في اليوم والليلة ومصيره النار. مو كلامي، كلام الله سبحانه وتعالى. من هو اللي يصلي ال5 صلوات لكن تهاون بأمر واحد، إنه هذه الصلوات ال5 ما يصليها في وقتها. صلاة الفجر وهو رايح للدوام، هو رايح للمدرسة، هو رايح للجامعة. طيب إيش الدليل؟ أعطيني دليل. قال الله عز وجل: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. غيا وادي في جهنم. يقول ابن مسعود رضي الله عنه وارضاه: أضاعوا الصلاة والله ما تركوها ولكن أخروها عن وقتها. الله. قال الله عز وجل في سورة الماعون آية يحفظها الصغير قبل الكبير: فويل لمين؟ للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. ساهون هنا نقصد في السهو؟ السهو تضييعها، تأخيرها عن وقتها، عدم الخشوع، عدم الاتيان بها. السهو معناها معانيها كثيرة جدا، لكن تأخير الصلاة عن وقتها جرم كبير وكبيرة من كبائر الذنوب، مهدد صاحبه بالنار إن لم يتب ويرجع إلى الله سبحانه وتعالى. بل الشيخ بن باز رحمه الله له فتوى في هذا المجال. سئل الشيخ رحمه الله عن الرجل يضع منبه الساعة على وقت الدوام ولا يضع على وقت صلاة الفجر، فقال الشيخ: إن تعمد إخراج الصلاة عن وقتها فقد كفر. اللهم اجعل لمن نشر هذا المقطع من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا، وارزقه من حيث لا يحتسب.